ذلك أقدم بين أيديكم المساهم التاسع، اسمه محمد لقمان بلبقرة، المتعلم في الصف الخامس، أن يحضر وليلقي الخطبة حول الموضوع رسالة القرآن الكريم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على النبي المصطفى الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، قال تعالى: كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا. وقال: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ولله در القائل: جاء النبيون بالآيات فانصرمت، وجئنا بكتاب غير منسلم، آياته كلما طال المدى جدد، يزينهن جمال العتق والقدم. أيها الحضور، القرآن كلام الله ونوره المبين. القرآن منهج الله في الأرض وصراطه المستقيم. القرآن نجاة للهالكين وعصمة للمتمسكين به، وهو رحمة وشفاء لما في صدور المؤمنين. القرآن هو الكتاب الذي أنزله الله بالحق مصدقا لما بين يديه، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس، وأنزل الفرقان بين الحق والباطل، وبين الهدى والضلال، وبين النور والظلمات، وبين العلم والجهل، وبين أولياء الله السعداء وأعداء الله الأشقياء. لقد من الله على عباده المؤمنين إذ أمرهم أن يعتصموا بالكتاب والسنة، فإنهما العسلان المتفق عليهما، ولا يعارضان قط، لا برأي ولا بذوق ولا بمعقول ولا بقياس. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو الفصل ليس بالهزل. من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدي في غيره أضله الله. هو حبل الله المتين، وهو ذكر الحكيم، وهو صراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلبس به ألسن. من قال به صدقة، ومن عمل به أجره، ومن حكم به عدله، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. وعن عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا القرآن مأدبة الله تعالى، فتعلموا من مأدبته ما استطعتم. إن هذا القرآن حبل الله، وهو النور المبين والشفاء الناجي، عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن اتبعه. لا يعوج فيقوم، ولا يقوم فيستعتب، ولا تنقضي عجائبه، ولا يخلق بكثرة الرد. فاتلوه، فإن الله يأجوكم على تلاوته بكل حرف حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه أحمد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة، طعمها طيب
طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنزلة طعمها مر ولا ريح لها. أيها الأحباب، فمن تمسك بكتاب الله وتدبر فيه ونهج صراطه المستقيم وعمل بما فيه من آياته الحكيمة ووصاياه النافعة سعد ونجح في نفسه وفي مجتمعه وفي دنياه وآخرة. هذا الكتاب وحده هو سر نجاح المسلمين وسر وحدتهم وتزامنهم وسر مجدهم وسلطانهم، وبذلك مكن الله لهم من الأرض واستخلفهم فيها وبدلهم من بعد خوف أمنا. وبه نصر الله الصحابة الغر الميامين وأولياء الصالحين وأيدوا الغزاة الفاتحين، وبه أنقذوا الإنسانية من كبوتها، وبه فتحوا أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وصدقوا ما عاهدوا الله عليه فرضي الله عنهم وأرضاهم. ونحن اليوم في أمس حاجة إلى أن نرجع إلى هذين الأصولين نتلقى منهم الأصول لمعالجة القضايا كي يسود السلام وتنجو البشرية من البوار والضلال، فليس عندنا. يا معشر المستمعين، ألا هذين الأصلين العظيمين والمصدرين الأساسيين كتاب الله وسنة رسول الله. قال تعالى: موعظة من ربكم وشفاء لما في صدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. يقول العلامة أبو الحسن علي الندوي رحمه الله في كتابه الفضل الشهير: ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين؟ القرآن وسيرة محمد صلى الله عليه وسلم قوتان عظيمتان تستطيعان أن تشعلا في العالم الإسلامي نار الحماسة والإيمان وتحدثا في كل وقت ثورة عظيمة على العصر الجاهل وتجعلا من أمة مستعلمة منخزلة ناعشة أمة فتية ملتهبة وحماسة وغيرة وحنقا على الجاهلية، أمة مسلمة ملتهبة وسخطا على النظم الجائرة. إن علة العالم الإسلامي اليوم هو الرضا بالحياة الدنيا والاطمئنان بها والانتهاء إلى الأوضاع الفاسدة والهدوء الزائد في الحياة، ولا يقلقه فساد ولا يزعجه انحراف ولا يهيجه منكر ولا يهمه غير مسائل الطعام واللباس، ولكن بتأثير القرآن والسيرة النبوية إن وجد إلى القلب سبيلا يحدث صراع بين الإيمان والنفاق واليقين والشك، بين المنافع العاجلة والدار الآخرة، بين راحة الجسم ونعيم القلب، بين حياة البطانة وموت الشهادة، صراع أحدثه كل نبي في وقته ولا يصلح العالم إلا به. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هنالك تفور روائح الجنة وتهب نفحات القرن الأول ويولد للإسلام عالم جديد لا يشبه العالم القديم في شيء. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. अभी मुख्तसर सी अजान होगी, इंशाअल्लाह नमाज 4:45 बजे होगी।
मेरी नाजिम से दरख्वास्त है, नाज़िम अंजुमन से, कि वो तलबा का प्रोग्राम 7 बजे 5-6 बजे में